هاي في شيء بس واحد بدي أعلق عليه، كنت عم بسمع هلأ جبران باسيل عم يحكي عن موضوع رئاسة الجمهورية et cetera، وللمرة الثالثة بيقول إذا ما صار هيك أنا جديا حأترشح لرئاسة الجمهورية، إذا ما عملتوا هيك وإذا ما عملتوا هيك خلص أنا عم هددكم معقولة اترشح لرئاسة الجمهورية. إنه في شيء كتير لذيذ بالموضوع، إنه الزلمة بيتعامل مع ترشيحه لرئاسة الجمهورية على إنه تهديد. يعني الزلمة عارف إنه ترشيحه هو شيء خطر علينا. بيتعامل مع هالموضوع على هالأساس، يعني بيهددنا إنه إذا ما عملتوا هيك وإذا ما صار هيك أنا حأضطر إني أترشح. فيعني الزلمة عنده إدراك كتير واعي وعميق إنه يعني إنه الناس ما بتطيقه، وإنه إذا هو ترشح وفي يعني إنه هو مع فكرة إنه معقول يصير رئيس هي خطر على الجمهورية وعلى الوجود وعلى حياتنا. فكتير مهضومة فكرة إنه هو بيتعامل مع هالموضوع على هيدا الأساس. فهيك بس.